السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. بالنسبه للوصفه ديال اليوم عباره عن تحليه كتجي ولا اروع. صدقوني غادي تجربوها غتعجبكم بمكونات بسيطه بنكهه المانجو، كتجي واعره بزاف. فاللي كانت مهتمه غتبقى معايا حتى لاخر الفيديو. بالنسبه للمكونات غادي نخليهم لكم في صندوق الوصف. واول حاجه غادي نديرو معلقه ديال السكر، واحد 8 غرام ديال سكر الفاني. كيف ما شتيو معايا ما استعملتش السكر بزاف، علاش؟ لان المانجو اللي استعملت انا المانجو حلو، هذاك المانجو الصفر ديال باكستان كيكون الصراحه حلو بزاف، فهذاك هو اللي استعملت انا. بالنسبه للجبن اللي استعملت، فانا استعملت ماسكابون او لا ماسكابونه. المهم تستعملوا اي جبن بغيتو. هنا هذاك المانغو البنات اللي طحنت شديتها وطحنتها، شوفوا ما شاء الله اللون ديالو كيفاش، وكيكون الحلاوه حلو لواحد الدرجه ما تتصوروش البنات، كيجي رائع جدا. ماشيش بحال هذاك المانغو اللي كنشريو يعني هكا من الدي ومن ليدل، كيكون في شكل هذا عاوتاني المذاق ديالو لا يعلى عليه، رائع جدا. هنايا كما كتشوفوا جبت هذاك البسكوي وبديت كنديرو في الحليب البنات. فدرت الطبقه الاولى ديال البسكوي، ومن بعد غادي ندير هذيك الكريمه اللي استعملت، وغادي نستمر هكا حتى نكمل هذيك الكميه اللي عندي. يعني غادي ندير طبقه ديال البسكوي، طبقه ديال الكريمه، وعاوتاني طبقه ديال البسكوي وطبقه ديال الكريمه. هادشي اللي كاين. كنتمنى انني نكون قلت هادشي صحيح. وهنا كنحاول ما امكن انني نغطي كاع ديك الطبقه ديال البسكوي كامله، واخا ما تقادوهاش البنات، يعني السطح ديال الكريمه ما يجيش هكا املس بزاف، ماشيش مشكل. لان كيف ما غادي تشوفوا معايا غادي نجيب المانغو وغادي نديرو هكا. انا المانغو درتو في واحد البلاستيك غذائي، وبقيت كندير هكا قطرات. ممكن البنات تستغناو على داك البلاستيك الغذائي، انا شفت يعني لا داعي له. انا غير المهم ما عرفت كيفاش درتو تما. غير بالمعلقه تهزوا كل مره هكا شويه وتحطوه فوق الكريمه ديالكم وصافي. وغادي تجيبوا واحد العود خشبي وغادي تبقاو يعني كتخلطوا هكا، كديروا حركات عشوائيه لداك المانغو باش يجي الشكل ديالو هكا مسخرف. يعني المهم كما شفتيو معايا، واخا كيجي داكشي عشوائي، ولكن في التالي النتيجه عفوا كتجي رائعه جدا كيف ما غادي تشوفوا معايا. وبطبيعة الحال بحال هاد التحليات هادي ضروري البنات ما كتبقى في الثلاجة على الأقل 6 ديال السوايع، يعني قبل 6 ديال السوايع غير ما تحاديوش فيها. بالنسبة للكريمة وبالنسبة لهداك البسكوي، هداك البسكوي كيرطاب والكريمة حتى هي كتشد راسها بطبيعة الحال هكا باش تقدروا تقدموها وتهزوها. يعني ملي تقطعوا وتهزوا تقدر تهز لكم الكريمة. صافي هنا من بعد ما خليتها انا 6 ديال السوايع البنات في الثلاجه، غادي نقدمها ان شاء الله باش تشوفوا معايا الشكل النهائي ديالها. كيجي على هذا الشكل هذا، كتجي بنينه بزاف. وكما كتشوفوا بالخصوص الناس اللي كيعشقوا المانغو راه غادي تعجبكم. صافي كتجي هذه الكريمه عفوا هذه التحليه هذه كتجي رائعه جدا. كنتمنى من كل قلبي انكم تجربوها وتعجبكم. بطبيعه الحال الا عجبتكم ما تنساونيش باللايكات ديالكم، بارطاجيو الفيديو مع الاهل والاصدقاء هكا باش تعم الفائده. ودابا ما بقى لي نقول لكم غير بسلامه عليكم حتى الفيديو القادم ان شاء الله. مع الف سلامه، مع السلامه.